الحقوا الحقوا ب35 من 119. ذبحتني. حطي لايك ولا شرحك؟ حطي لايك قبل ما اركب عشان نبقى متفقين. كام جهاز؟ لازم عصير عمرو. ماشي يا عبد الرحيم عمرو، كام جهاز قبل ما اركب؟ كل اجهزه من اوله من الالف للياء. جديد. ها تروح هناك تشوف. يبقى هتغير كلامك في الطريق. هتغير كلامك في الطريق انا عارفه. لا ما نقدرش كده. ممكن نزود. وعلى فكره انت اللي بوظت الميكروويف مش انا. ماشي. انا مدمر. وانت اللي عايز تشرب العصير المبتكر بتاعي، وانت اللي عايز العصاره مش انا. انا اللي قتلت. انت ايه؟ انا اللي قتلت اي حد مات. طب وقع على الكلام ده. ماشي. اهو انا شاهدتكم عليه خلاص. شوفوا شايفين ان انا معيطه ازاي؟ يعني انا عيطت لما عيني نشفت من كتر العياط. حرقوا لي الميكروويف. اول حاجه قمت حطوه في كهرباء تانية اللي هو يعني بينقلوه معايا. حرقوا لي الميكروويف دي اول حاجه. غير ان غسلت الصحون. الراجل بتاع الشركه بيقنعوا ان الميه اللي موجوده دي انها شيء طبيعي. انا عمري ما شفت ميه. بصوا من الاخر انا نازله النهارده انتقم. انتقم وهجهز نفسي من اول وجديد فدا الميكرويف. حطي لايك للميكرويف. حطي لايك للميكرويف. يلا بينا. الناس بتقول سلام عليكم، بتقول صباح الخير، مساء الخير، اي حاجه. انا كنت دخلت في الموضوع على طول، صدقوني من حرق دمي بجد. بس الحمد لله يعني جوزي حبيبي هيعوضني، وبدل الميكروويف هيبقى حاجات كتير قوي قوي. حتى هو كان ناوي اصلا، انتوا عارفين ان هو ناوي وبقاله فتره عمال يقول لي طالما مطبخ جديد يا روحي وبيت جديد انا عايزه اجهز الجهاز عروسه من اول وجديد يعني زيرو. صح يا حبيبي؟ صح يا حبيبتي. هو قال لي كده صح اهو. اصل عشان بس الطريق همنتج الحته دي. اوكي ركز. لا يعني عادي. ف حطي لايك للزوج الحنين. حطي لايك لابو ريم. طبعا شكرا لكل حبايب قلبي اللي كتبوا لي كومنتات جميله امبارح. شكرا للي حطوا لايك لبابلو لحاجات كتير قوي. وكل حد بقى حط لايك لحاجه معينه كتب لي تحت في الكومنتات حطيتوا لايك لايه. ولايكاتكم الجميله اصلا وتشجيعكم ليا والله. فعشان كده حبيت اشارككم بالفيديو ده النهارده. عارفين حاسه ان هو فيديو حماسي، فاعيشكم معايا الجو. وكالعاده طبعا اشكري كمان اللي حطوا ديسلايك عادي يعني. طبعا شكرا لكل حبايب قلبي اللي حطوا لي ديسلايك وكده يعني. على فكره بقى استنوا لحظه. في كومنتين كده جولي فانا رديت عليها بكلمه واحده اللي هو يعني ذكرت ربنا. فهي زعلت تمام. فدخلوا 2 بقى بيدافعوا عنها. طب انتوا ليه ما بتدافعوش عني انا؟ معلش يعني انتوا تعرفوها هي ولا تعرفوني انا؟ لما ذكرت رب لا هم يعرفوها هي هم مع بعضيهم. ايه يا جماعه انتوا اسره مع بعضيكم وانا بره؟ ذكرت ربنا زعلت. ان يعني عليها عفريت. بقول لك ايه طلعيش عفريتك عليا. والله او عليها شيطان مثلا استغفر الله العظيم. فلما بتذكري اسم الله او كده بتزعل. فعارف بقى اللي هم المناصرين والمناهضين. ايه يا مروه هي ما بتقصدش. طب ايش عرفك ان هي ما بتقصدش؟ لا ممكن تكون بتقصد يعني. دوم الجماعه اللي قاعدين بيبرروا اي حاجه. ايوه بيحللوا دوم اصل هم كانوا اصحاب معامل تحاليل وقفلوا. ايوه دول مبررين. يحللوا بقى في ده المفروض انتوا بتبقوا معايا انا يعني. انتوا في صفي انا يعني. هم سابوا التحاليل الطبيه وشغالين في تحاليل النوايا. ايوه فعرفوا بقى ان هي مش نيتها وان تخصص. لا احنا مع حبايبنا احنا ومع الناس الجنب الجميل ده اللي ربنا ما يحرمني منكم يا رب ولا يحرمكم مني. على فكره اللي بيشتم او بيغلط او مثلا بيقول كلام مسيء ده مش يعني ايه ما بيبقاش عنده هدف. هو اللي بيشتم شخص ما يعرفوش على السوشيال ميديا يعني على اليوتيوب او على الفيس او على تويتر او كده. اللي بيشتم شخص لا يعرفه ولا يعرف هو منين ولا ده اسمه الحقيقي ولا مش اسمه الحقيقي ويدخل يشتمه او يغلط عليه ما يتعملوش ده. يا اما حاقد يا اما حاسد
يعني انسان سفيه يعني. والله بتكلم جد، ما يعني حد ما يعرفش حد. لا مش انت، او يعني انا بتكلم على عموما على الناس كلها. يعني اي حد بيشتم على الفيسبوك او على السوشيال ميديا بيشتم ليه؟ مش عارفه يعني هو يعرف حد عشان يشتمه ولا انتوا شاف تعرفوني؟ ولا... هو طب انتوا تعرفوا ان انا اسمي مروه مثلا مثلا يمكن اسم وهمي. انا اسمي جمالات. ف 70% تخفيضات. ده انا ده مش ممكن. المطبخ كله بقول لك ايه، وندخل بقى على الليفنج وتجهيزات الليفنج بقى بالمره لو لقيت جزء انا كده. هعمل 70% على الحاجات اللي هجيبها برضو. كده خصمنا 70% من الحاجات اللي كانت هتيجي. إيه لا استنى مش فاهمه الحته دي. يعني هو عامل خصومات 70%. ايوه من 10% ل 70%. انا عامل بقى خصومات 70%. يعني يعني انت هتجيب لي 30% من اللي كنت هتجيبه لي؟ ايوه، ما هو الراجل عامل خصومات 70%. مش انا لسه قايله لكم يا جماعه ان هو وعدني كله من الابره للصاروخ؟ ايوه من قبل ما مش هو قال لي يا حبيبتي وحياتي وعمري وهجيب لك كل اللي انت عايزاه يعني وجهزك جاهزه عروسه. الراجل عامل 70% وانا اقول له لا. فانت لازم تقلده يعني. عيب التقليد ده عيب. التقليد مش كويس. عيب ان انا اكسفه والله. يعني الراجل يعمل 70% وانا اقول له لا، ما اناش عامل. والله العظيم ده انت حتى في الخصومات بتاعتك برنس الخصومات. حطي لايك للبرنس. هو راح يركن تقريبا، مشي سابني ومشي ولا ايه؟ ابو ريم الراجل اختفى يا جماعه. حد شاف الولاعه؟ كان ب 136 بقى ب 40. هو ايه؟ هو ايه؟ انا واقفه مستنيه ابو ريم، انا ما اعرفش هو راح يركن ما جاش. لا بتهرج. الحقه، ده لف ورجع تاني من هنا. ده مفيش مكان. هو في زحام جوه ولا ايه؟ هو ايه اصلا اللي كان ب 136 بقى ب 40؟ صينيه برجول. اي انا مش هتبقوا شايفينها كويس. خايفه ادخل انسى اروح لها. حكيم انا اول ما بدخل في اي مكان بنبهر. بصوا برضو رجع تاني ازاي. لا ده شكله مطول. انا دخلت انا. يا خبر ابيض على الجمال. الحقوا بصوا الجمال. بقول لكم ايه، ما تيجي كده نعمل لستة لكل الحاجات اللي انا هاخدها من قبل ما يجي. بصوا دي اللي ورا دي. هي دي ايه؟ هي دي ايه؟ جه ابو ريم. لا بتهرج بجد. يعني ايه افضل الوقفه دي كلها؟ انا لسه داخله حالا والله العظيم. البركه مفيش بركه. طب بص بقى مبدئيا كده انا عايزه ده. هم البنات قالوا لي دلوقتي، مش انتوا قلتوا لي عايزه ده الطقم ده وعايزه الطقم اللي هناك ده اهو. حتى البنات قالوا لي، مش انتوا قلتوا لي اللي على طرفه بينك ده. بصوا مش هو ده؟ حطي لايك او قولي بصوا انا مبدئيا كده هطلع للاجهزه اول حاجه عشان الميكروويف اللي حبيبي حب ان هو عشان يحرقهولي. حتى بصوا بيجري ازاي، بيجري على فوق اهو. مستعجل عايز يلم لي المعرض كله. بصوا بقى ناخد كده لقطه خنفشاري. الله منزلين الوان جديده. انا اول مره اشوف اللون اللي هناك. فين صباعي هناك اهو فوشيا في اخضر. تعالوا نشوف الميكروويف بسرعه. بالنسبه لي الميكروويف هم مقاسين اللي انا بحبهم جدا وهم اللي مناسبين لمطبخي. ال 38 لتر وال 40 لتر. ما باخدش اقل من كده وما باخدش اعلى من كده. قابلنا افران اول ما دخلنا. خليني اقول لكم الافران اهو. يعني ده مثلا ب 569 من 798. قبل ما ندخل في الاسعار، لو انتوا شفتوا الفيديو بعد انتهاء العروض بتاعت، احنا في السيف جاليري يا جماعه، بعد انتهاء العروض بتاعت السيف جاليري كده بقت بسعرها اللي قبل. تمام؟ عشان لو انتوا مثلا اثناء فتره العروض اهو، مثلا الفرن ده ب 569. طيب خلصت العروض وانتوا شفتوا الفيديو بعد انتهاء العروض اهو، قبل كان ب 798. بصوا معظم اللي شفناهم ده 34 لتر جانو ب 479. ده تقريبا يعني هو تقريبا سعره كده يعني برضو عشان هو مفيش كلمة قبل وبعد.
شكله ايه من جوه؟ الله ابيض اللي انا عايزاه. لسه كنت مصوراه وانا في اكسترا. مش عايزه اللي بيبقى من جوه عامل زي الجرانيت كده، عارفه البرين زي بتاعنا. بصوا اللون الابيض من جوه بيبقى جميل ازاي ويفتح النفس. 28 لتر 900 واط ب 525 ريال. طبعا سعره اللي هو ببلاش، ده كده ببلاش. في 34 لتر اهو ب 574 1500 واط. طبعا انا بجيب 1000 واط، اعلى من 1000 واط بيبقى تحفه طبعا. انا اول مايكرويف جبته كان 42 لتر بس كان كبير قوي، والموضوع كله تسخين يا بنات. انا برضو باكد عليكم في النقطه دي عشان في بنات بتسالني الميكرويف طبخ والكلام ده. لا انا عمري ما طبخت فيه بصراحه، يا اما بسخن فيه، ولو في مثلا اللي هي جزئيه الشوايه مضاف له شوايه اللي هو ايه ممكن احمر الفرخه يعني. اهو ده مثلا بشوايه، ف اهو اللي هي هيتر دي كده. بس لو انت عايزه تحمري وش صينيه حاجه وخلاص، انا بستخدمه لكده تسخين عيش، فك تجميد مثلا من لحمه او فراخ، وان انا احمر فيه وش حاجه. لكن طبخ كامل لا. اهو بصوا ب 499 يعني قولي 500 من 766 اديسون، وشكله اصلا شيك. انا عايزه اللون السيلفر ده، هناخده سيلفر. بس بصي من جوه غامق ازاي زي اللي عندنا. محدش يقعد جوه. مش حكايه محدش يقعد جوه، بس والله يا بورين بيبقى جميل كده، حتى تبقى شايف الحاجه من بره لما بيشتغل وينور تحس انه بيبقى فاهمين. اكتبي ورقه جوه، اكتبي ده لونه ابيض. عامل لنفسي دي تحفه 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 ب 99 اهي من 129، اللي هي المكوه البخار دي يدويه بدل ما نجيب الكبيره ونوقفها. يعني ديت مثلا بالنسبه لي انا تبقى حلوه جدا. زي ما قلت لكم عايزه اعمل الكورنيش بتاع سراير البنات وهو في مكانه كده، حاجه على السريع اخدها معايا في سفر. هو لقى هنا غسالة صحون بدل اللي بايظه، فتقريبا بيفكر ان هو يجيبها لي. صح يا بوري؟ بس ما تقوليش بايظه. اوعي تغلطي فيها، اوعي تغلطي فيها. عمركم شفتوا غساله صحون المفروض هي كانت بتنشف تماما، قال ايه بتفضل شويه. فالموظف بقى عشان يستسهل، تقريبا موظف جديد، اما قايل له لا ما هي بعد شويه هتلاقيها شفطت كل اللي فيها من امبارح والميه زي ما هي. طب اسيبك بقى بعد اذن حضرتك بس واخد لحبايبي كده ايه جوله. تيجوا معايا اوريكم التخفيضات اللي موجوده. عايزه اجيب ابو ريم. ابو ريم انت كان نفسك في حاجه صحيه صح؟ في عصارة هنا انت كان نفسك في عصير صحي، بيحب العصير جدا، نفسه يشرب عصير. تعالوا يا جماعة نجيب العصارة اللي انا كان نفسي فيها اصلا، فرصتي. لان بصراحة جيت عشان اجيبها كانوا خلصوا التخفيض ورجعت لسعرها الاولاني. اهي شفتها وانا داخله اهي. لا مش دي، انا عايزة دي دي. شوف سعرها دلوقتي. واو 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 اهي يا بنات ب 199 من 269. واضح انه الشكل ده برضو انا عايزه دي اهي. انا برضو مستغربه هي معقوله يعني تبقى دي كانت ب 400 وحاجه. اوه بصوا ب 525 بقت ب 399. فاكرين دي اللي احنا شفناها في المطعم في الدمام والراجل حاطط لنا التفاح والجنزبيل والبقدونس؟ لازم ألبي رغبة أحاسيسي في إني أعمل المشروب ده بإيديا وفي بيتي وفي مطبخي الجديد. أبو ريم أهي يا حبيبي لقيتها. انا بحب اقشر كده واكل طبيعي. أنت بسنك بسم الله ما شاء الله، إنما سناني تعبانة على قدي بقى وكده يعني. إيه يا حبيبي متردد ولا إيه؟ مش قادر تشيلها؟ ممكن أشيلها لك أنا. أبو ريم تسلم يا قلبي، شكرا شكرا. هو فين الميكرويف؟ انا لحد دلوقتي مش شايفاه في العربيه حضرتك. احنا هنزقه ميكرويف في العربيه يعني هو خده طيب ولا ايه؟ نقول له عليه. انا مش عايزه اتشغل كده ولا كده ارجع الاقي العربيه فاضيه. ناخد العربيه معلش بس عشان ما اضمنش بصراحه. اصلا المكان بدا يزدحم والاسعار واو. اهو بصوا بيفكر هو واقف يعمل لنا بقى قاعده فوق السطح والمندي بقى وكده. طب ايه رايك يا عمري في المقاس ده؟ لا ما بحبش الكلام ده، انا بحب على الفحم، بحب اشوي على الفحم. بس ده بيرميل ده لا على فكره ده اللي كان نازل. ايه يعني؟ غير صحي يا جماعه
شايفه الولاعه يا جماعه؟ مش عايز يجيب لي برميل المندي، عايز نفضل اعمله في نفس الصينيه. وانا عايزه عملت لك شوايه تحط في وسط الشوايه حديد كده وحركات. بيفاجئني وانا معاكم. شفتوا قد ايه يا جماعه؟ بصيت يعملوها لك في المصنع. يا جماعه انا ما بعيطش والله ما بعيط. استنى بس عشان لحظه بس يا بوريم، ما تاخدني بصوا بيستغل التصوير وعارف ان انا بنسى نفسي. دلوقتي انا خدت اللي هي الكوايه البخار دي، عايزه بقى في مفرمه اللي شكل الكنود، بس هي اديسون او جانو ب2 سلاح وشكلها تحفه جدا. وانا بتاعتي اصلا السكينه نفسها السلاح نفسه واحنا بنشيل الحاجه اتكسر، وهي كانت الغيار. يعني انا كنت خدت الغيار الاولاني وكان جايه معاها شفشه هديه، كنت مطلعه اللي هو الشفشه الهديه بالسكينه بتاعته، فباظ اللي هو ده الشكل ده، عارفينه؟ دي اديسون ب69 ريال من 97. عارفينها الشكل ده يا بنات؟ ب2 سلاح كده. دي حجمها اكبر شويه، بس عموما انا قلت لكم السعر قبل وبعد. حاليا ب95، بعد العروض ما تخلص هتلاقوها ب137، عشان بس ان الفيديو مستمر في القناه، يعني دائم في القناه، تبقوا عارفين منتجات الصيف بكام. بصوا جري والله العظيم لما انا ما لقيتهاش. وبصوا هي فين، اهي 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 اهي، بس شكلها تحفه ب99 من 129. تعالى رايح فين؟ شايفاك في شكل كده اللي هو شكل الكريستال ده ب69 من 97 اهو. هجيبك من هنا تجيلي كده اجيلك كده. وفي منها الوان اهو عشان برضو تناسب اي موديل مطبخ. انا هاخد اللون البينك ده واحاول بقى اعمل معاه كده مجموعه بينكات واحولها المطبخ التركي. عالم مروه عالم تركي. ما اجيبش غلايه يعني يا جماعه يرضيكم؟ يبقى المطبخ الغلايه بتاعتي تبقى وقعت واتكسرت من الجنب ويقوم مطلع لي القديمه. حطي لايك للقديمه. واقول له دلوقتي يقول لي ما عندك غلايتين، انتوا يرضيكم؟ مش مطبخ جديد؟ مش احنا اتفقنا ان مطبخ جديد وقلت لي هجيب لك كل اللي انت عايزاه يا عمري؟ لا انا بقول لك ما تجيبيش غلايه، هات 2. سوري يا قلبي. بصوا يا بنات الغلايات شكلها تحفه قوي، ب 119 من 163. طبعا واو. 2200 واط، 1100 لتر و7 من 10. لتر و7 من 10، مش اللي هي لتر، لا لترين الا ربع. تمام، يعني حجمها كبير، حجمها حلو. مش هندخل في التفاصيل الكتيره دي يا جماعه. في بنات كانوا سأليني الغلايه بتاعتك منين. انا كنت جايباها من السيف اهي. دي الغلايه بتاعتي، او اليد مختلفه شويه، بس عموما انا كنت جايباها من هنا ب 159 اهي، سعرها 159. هو ده سعرها، مفيش بقى قبل وبعد. دي شاموا للناس الرقيقه. وفي غلايات على 83 لتر و700 برضو، لترين الا ربع، 1850 واط. ده انا اللي عندي 1000 واط. طبعا الواط كل ما بيعلى كل ما بتبقى قويه، بتغلي الميه اسرع. مثلا تغلي لتر الميه بسرعه جدا عن اللي بتبقى مثلا 750 واط. بس هو كده يعني. بصوا بقى، قلت لكم ابو ريم اوبشن يروح لحاجات كده معينه. انا متاكده ان هو ما راحش للون هو ما راحش للون، هو لمح حاجه. بصوا دي بيتعمل فيها الشاي مباشر. تحط الشاي هنا. الشاي الحقه عامل زي اللي هي البراد التركي ده، نظام اللي هو الشاي الصيني. طب فرضنا انا عايزه يعني اعمل نسكافيه وبس عايزه ميه مغليه، ما احطش بقى حاجه في النص؟ وبتحددي درجه الكهرباء منها، درجه الحراره اللي انت عايزه، او التايمر، التوقيت. وبتشتغل. ما شاء الله عليك يا بورين، بتعرف تعرض السلع وكده يعني. مندوب يعني. بصوا هو دلوقتي بيطلع المندوب اللي في احاسيسه. طب لحظه معلش بس يا بورين، دي اللي في النص دي ينفع تتشال لو انا عايزه استخدمها ككاتل يعني ميه مغليه؟ دي بقى ما هي مش هتفرق معاك، مش هتعمل معاك المشكله دي يعني. مش عارفه، بس يعني ممكن احيانا بتعمل الكلس وبتعمل اللون الابيض وابقى عايزه مفيش حجه، بس انا مش عاجباني على فكره. هتاخدها دي. بصوا يا بنات والله العظيم حلوين قوي، وفي الشكل كمان الخشبي ده. بصوا يليق كمان على المطبخ اللون ده.
انا عايزه اوريهم الستاره والله، عشان انا مش عارفه ليه حاسه ان انا قفلت منها بعد ما ركبناها. عايزه اخد رايكم فيها لما اروح اوريها لكم. عموما دي ب 119 من 163، والاموره دي ب 119 من 179 اديسون. شكلها اصلا تحفه يعني، حتى ممكن تحطيها تعملي فيها الضيافه بتاعتك على طول كده وانتي قاعده. عندهم بصراحه قسم كامل غلايات اهو. طبعا الاستانلس ده لا غنى عنه، وفي مولينكس وفي تيفال. الله دي تحفه، عسل قوي. دي ب 188، دي ب 119 مثلا، 2400 واط. طب بصي دي يا ابو ريم فيها ايه الحركات اللي انت بتحبها؟ اوبشن ده ميزان، ده تقريبا ميزان يا بنات ولا ايه؟ ده تقريبا ميزان، تصدق؟ غلاية ماء بقاعدة رقمية، انا فكرته ميزان. الجهل بقى عشان الواحد يوزن مزاجه. الواحد يوزن مزاجه يعني تتألفي. ما انا شكلها والله عامل زي الميزان اللي هو بتاع الجرامات بتاع تايمر حراره وتظبيط درجه الحراره والوقت. هي كوبايه شاي ولا اكتر. طبعا انا مش قادره احط الكمامه خالص على وشي. البنات اللي سالوني على المطاحن دي، معلش طبعا انا اسفه جدا ما كنتش قلت لكم السعر بتاعها، بس توقعت ان انا لما بقول لكم عندهم على الانستجرام السيف جاليري بتدخلي بتلاقي يعني الاسعار. فدي مثلا هديكم الاسعار بتاعتها بالظبط. المطحنه دي يا بنات بتطلعها لك مش تراب، بتطلع لك البن زي الدقيق، بن يعني. يعني مطحنه دي ب 169 اللي بتطحن 100 جرام، ب 245 اللي بتطحن 200 جرام، هي 1200 واط. ال 1400 واط بتطحن ربع كيلو ب 279. 350 جرام 1800 واط ب 368. طبعا حجمها عمال بيكبر. انا كده قلت لكم الاسعار بتاعتهم والاحجام بتاعتهم ممتازه. وانا عن نفسي هاخد واحده، انا واخده واحده قبل كده والله اعلم راحت فين. يمكن في النقل بقى من اول شقه او من تاني شقه، لاني فعلا بقالي سنين ما شفتهاش. فكنت جايبه بقى بدلها الحاجات دي اللي هي المولينكس اللي بيبقى الشكل ده. وكنت واخده حاجه الصيف لا كنت واخده تيفال، واحده في مصر واحده هنا، بس انا عايزه اللي هي الحجم الاكبر دي انا محتاجاها جدا. بتنفع طبعا السكر للعيد بقى للكحك، بتنفع طحن البهارات. في البهارات يا انا كنت اما افتحها بحس ان انا ايه ده سحر. ده لا سحر ولا شعوذه. سوري يا بوريم معلش انا عطلتك معايا، بس عشان حبايبي كانوا بيسالوني عليها. بصوا مقتنع ازاي بالكلام بتاعي، لانه شاف بعينه اصلا يعني طلعتها تراب يعني. فهو بيفكر يجيب لي اغلى واحده فيهم دلوقتي. انا عارفه مش ممكن. ايوه انا مستنيه يا بوري. هتجيبي 2؟ اقعدي على الكرتونه كده لحظه، ثانيه واحده اجيب بس المطحنه بس اتاكد. على فكره تقيله قوي اهي. بصوا من جوه تحسوا انك شامه ريحه يعني مكنه خياطه، يعني طلعت الخياطه اللي في حسيسي دلوقتي. يعني انا دلوقتي محتاره ما بين اللي هي ال 250 جرام وال 350 جرام. بس احنا لو خدنا اللي هي ام 350 جرام، لو حطيت انا مثلا فيها شويه 100 جرام بس، دي تبقى مشكله عادي يعني. شو اللي تحط فيها 10 جرام حتى يعني تطحن اي كميه، المهم ان هي حدها 350 جرام. هو هي 250. انا هاخد الحجم ده يا بنات، بصوا حجمها اهو. ايه ده يا اتطحنت. حطي لايك ولا احطك في المطحنه. بصوا يا بنات ال 350 الحجم اهو. على فكره الفرق واضح تصدق، يعني انا كنت فاكره فرق مش كبير. نفس الارتفاع بس اعرض اهي. انت ايه رايك؟ احنا ناخد ال 350 احسن، يعني نعمل قليل نعمل كتير يبقى ايه في الامان. بصوا كمان بقى بتتقفل ازاي. بتتقفل ده دي ايه ده. كنا نبوظ مطحنة الناس. بصوا بتتلف كده. اربطي بقى يعني
اللي هو مفيش ولا فلفلايه هتطير بره. طيب شوفوا المطاحن بقى اللي هي الصغيره ب 88 من 99، 39 من 54. دي حاجات الاديسون دي بتاعت الصيف طبعا، دي على فكره بتبقى تحفه قوي. الحاجات دي كلها بيبقى عليها ضمان سنتين. دي ب 39 من 54 برضو، هي نفس النوع اصلا. الكبير منها اهي ب 49 من 74. دي جميله برضو والوان بقى. وفي حجم اكبر شويه اللي هي جانو ب 59 من 83. حلوه دي يا بنات. الحقوا بقى على العروض قبل ما تخلص، عشان ما حدش يقول لي العروض لامتى. اعتقد ان هم قدامهم يمكن اسبوعين او 3 اسابيع، بس مش اقل من اسبوعين ومش اكتر من 3 اسابيع، لان هم بادئين اصلا بقالهم فتره، فكويس ان انا لحقتهم. بصوا الكوايه دي ب 77 من 97، 2200 واط جانو بخار اللي ما بتلزقش. وفي جانو حجمها اكبر كمان، الحقوا 89 من 125 123. يعني بصوا سعرها بعد الخصم حاجه كده ببلاش، وقبل الخصم برضو حاجه ببلاش. و2200 واط كله طبعا عليه ضمان. يعني هدخل معاكم دلوقتي تحدي عشان نشوف انا هاخد انهي طقم توابل. انتوا عارفين طبعا معاناتي مع الطقم الجديد. عايزه اقول لكم الاول الاسعار. بصوا ده ب 29 من 65، ده كذا قطعه. كل لطقم الازاز دي من 65 ل 29 تقريبا. 4 بطرمانات او 3 مش عارفه بالظبط. طبعا تحفه جدا. واو واو أبوريم أبوريم. بصوا يا بنات، الله ب 199. 4 شياكه، يليق جدا جدا على المطبخ. بصوا انا هاخد حاجه من الثلاثه دي. ها تفتكروا اخد ايه؟ ولا اخد الحاجه اللي هي الرخامي برضو نفس المعاناه تقريبا. الله بصي دي يا بريم، دي تحفه تحفه. الشكل الرخامي يا بنات. لا بس كبس يعني بتنفع في حاجات مثلا ايه بونبوني بتاع، لكن للمطبخ للشاي والكافي وكده عادي، مش كبس. يا ابن يا ابن اللذينه يا ابن اللذينه. بص والله ما جه في دماغي. تصدقوا فعلا حلوه جدا، يعني تاخد دور الكاندي جار، فاهمين؟ يعني انا فعلا اللي عندي الفهم او احط ستيكر عليه، او حتى اشيل الكتابه اللي عليه الكافي واستخدمه لحاجات تانية، صح كده؟ بدل ما اروح مشوار اصلا اخر الدنيا. يعني هو اصلا لان هو بصراحه شاي وسكر وقهوه مش عملي معايا. احيانا دي بتتفتح بتبقى عايزه تتكبس طول الوقت، احيانا الاقيها مفتوحه كده. عموما الطقم ده ب 59 من 137. يا خبر ابيض، ده كده ببلاش يا بنات. بصوا الجمال، تحفه تحفه تحفه. ايه الشياكه دي؟ الحقوا لقيت لكم عرض اخر قطعه ب 12 ريال من 42. لا استنوا اما الف الكاميرا عشان اعيط معاكم. يا جماعه انا ما بعيطش والله ما بعيط. ابو ريم ابو ريم ب 12 ريال. كاندي جار ب 12 ريال. اوه ريم، انا عارفه ان انتي عينك طلعت عليه عشان انتي بتحبي الحاجات دي قوي. هنا في عروض اخر قطعه. يعني ده ب 59، يا ترى هيبقى بكام لو هو يعني من ضمن العروض بتاعت اخر قطعه؟ بس احتمال اكون انا غلطان. بصوا الحقوا في حاجات ب 5 ريال اهي. في عندهم اهو رف، عشان بس لو انتوا رحتوا فروع مختلفه. هو الفرع اللي احنا فيه مخرج 9 صح؟ احنا في مخرج 9 يا جماعه. الفرع رياض السيف جاليري اللي في مخرج 9 ده اللي انا جيته قبل كده على فكره. كل فرع اعتقد ممكن تلاقوا فيه رف زي كده، اللي هي دوروا على الورقه الصفراء عروض اخر قطعه. في حاجات ب 25 من 85 اهو. ده انا هاخد ده يا بورين. بص ده اهو، ده كبس في نفس الوقت كليبس كده وشفاف من فوق، ابقى شايفه الحاجه اللي جواه ايه اهو. كان ب 85 بقى ب 25. ده تحفه جدا اهو. والتلاته والحمد لله سلام، مفيش حاجه فيهم مكسوره. يعني ابقي امسكي الحاجه برضو كده بصي فيها. ورينا بيقول لي فكرته حلوه. فكره جديده يعني. شوفي كده مقفول، تضغطي كده تفتحي.
رهف تصدق مسكت حاجه زي كده بس علبه كبيره، كانت معجبه جدا بيها. فكرته بالضغط هواء يعني سهل. بكام؟ الله بصوا بصوا يا بنات، ب 89 من 149 الطقم ده. طب ده هيليق على المطبخ؟ لا احنا عايزين بقى حاجه تليق على المطبخ، نشوف لون تاني. هو في منه الوان عموما يعني. بصوا ده فظيع فظيع فظاعه السنين. لون احط سكر، كل سكر البلد، سكر الدوله كله هاخده في الجار ده. ب 129 بقى ب 77 الطقم ده. شياكه برضه، هي نفس الفكره. الحقوا نفس الفكره. شوفوا الو، معلش بقى انا اسفه يا بنات لو هو اخر قطعه ولا حاجه، هتلاقوني انا خدته. ما تقلقوش يا جماعه، ما تقلقوش، ده مش اللي هو اخر قطعه، مش عروض اخر قطعه يعني، ده التخفيض اللي هو من 10 ل 70%. كله هياخد، كله هياخد. ناخد الطقم ده، اخد منه ممكن 2 عشان كل المشروبات. لقد وجدت ضالتي. تتلف ومفيش حاجة هتكرف معانا. شوفوا شوفوا اللون تحفة، يجنن يجنن يجنن. بكام ده؟ ده ب 179. طب ما عليهوش تخفيض؟ ده عليه ديسكاونت لو سمحت؟ لا ما عليه. ما عليه ديسكاونت، بس هاخده. ابو ريم طبعا العلب الطويله اللي هناك يعني قعدنا نفكر كده شويه، بيقول لي لا يعني دي محتاجه حبوب، مكرونه، بقوليات، هتخزني بقى سكر والكلام ده. بصوا يا بنات، ممكن كمان لو انتوا هتجيبوهم ممكن تجيبوا معاهم طقم المزيته ده، زيت وخل، او لا ده ملح وفلفل. ده طقم توابل بتاع سفره. انا فكرت عشان حجمها كبير. بصوا حجمها مش قد الملاحه اللي احنا متعودين عليها. احنا متعودين الملاحه بتبقى الحجم ده مثلا. عموما بصوا الملاحه دي والله العظيم ده انا بنت حلال، ب 14 ريال من 48 ريال، وعمليه جدا. طب عايزين نشوف اللي هو الطقم اللي هو المزيته. بصوا ده سلطه وزيت وخل. ودي في برضو دي بتبقى عمليه قوي وجميله. عايزه واحده زي اللي انا جبتها بدل ما ادب مشوار يعني. عندنا 2. انهي اللي هم اللي عليهم رسمه الزيتون؟ لا شفت اللي انا جبتها من كنت جايباها من هوم سنتر، يعني بتحط فيها زيت وخل في نفس الازازه. ما شاء الله. دي بصوا يا بنات، دي بتاعت المطحنه بتاعت الفلفل، تحط الفلفل مباشره. على فكره اجمل اختراع في العالم، بس اللي عندها مكان بقى كده وتحطها يعني ديكور واستخدام، عمليه جدا. يكفي ان الفلفل تبقي لسه طحناه وانت بتحطيه على الاكل. دي ب 65 ريال. دي اكريليك، وانا قلت لكم مليون مره في كل فيديو اصور فيه الاكريليك بقول لكم بيبقى غالي. كل حاجات الاكريليك غاليه جدا. الايه؟ الصغيره. برضو الصغيره دي حلوه فعلا. بصوا 89 الخشبيه. طقم بقى مع بعض يعني، كمون وفلفل، اي نوع توابل تطحنهولك بتنزله كده، مش مطحون بودر، لا بينزل كده مجروش. تمام. وفي بقى الطقم ده بتاع السفره حلو جدا. المزيته دي ب 129. بصوا المعدن بتاعها فيه ذهبي وفضي، شياكه ما فيهاش كلام يعني. شوفوا طقم الملاحات. يعني من الاخر كده انا هجهز المطبخ كله وهجهز السفره كمان من هنا دلوقتي. شايفين دي ب 8 ريال. حلوه جدا دي. في منها اهو، وفي اشكال تانية، في موديل تاني رسمه تانية كده حلوه عمليه. يبقى الزيت كده في متناول ايدك على طول. الهون النحاس، اسمع كلام امك، ب57 الحجم ده، وفي منه فضي. طبعا مش نحاس اصلي يعني، هو معدني. ده تحفه. في منه الحجم الكبير اهو، ده ب 119. عايزين ايه يا بنات اصوره لكم بالمره؟ فرصه وانا هنا
الحاجات دي بقى حلول التخزين، منظمات دي بتاعت الازايز اللي بتدخل جوه التلاجة اهي، تحطي جواها الازازه نايمه على جنبها ب19 الواحده. وفي دي بتاعت البيض وبتاعت لا دي بتاعت الكنزات، الازايز الكنز. عايزين نجدد، نجيب مبشره جديده حلو قوي دي، ولونها كمان جميل، وفيها علبه من تحت. اخيرا لقيتك دايخه عليها، اولع فيها الفحم. بكام دي؟ تقريبا ببلاش ولا ايه؟ ما عليهاش سعر. بنات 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 استنوا، تعالي يا انبوبه، يا انبوبه. انا حاسه ان انا دلوقتي بطلع الانبوبه اللي جوايا. استند الانابيب اهو، اهو يا بنات اللي بيدوروا عليه اهو. يلا سيري، احنا كنا بنختبرها بس. عند السيف اهو 32 الستانلس، اللي عندي ارخص عشان اللي عندي بلاستيك. دي اهي ب 32. بصوا حجمها كمان اوسع من الانبوبه نفسها يعني، فحلوه قوي. وعلى فكره هي مش انبوبه بس، انت ممكن تحطي عليها باسكت، باسكت زباله كبير اعزكم الله. لو انت مثلا عشان ما تقدريش تحركيه ده. بصوا كمان بيتحط عليها زرع، يعني مش لانبوبه بس. انا كمروه بستخدمه الانبوبه بس، وسعره هايل طبعا. الاستانلس وتقيل ازاي. عندي كيس طعميه، عايزه اعمل طعميه، قررت اعمل طعميه يا جماعه واستخدم القالب. ب10 ريال، وفي منها صغنوني، هي ب10 ريال. الكبيره ب11 والصغيره ب10. احنا هناخد الكبيره، احنا لسه هناخد هو احنا نلعب. اخيرا لقيت عصارة ليمون، حجم الليمونة القضالية الكبيرة. حطي لايك ولا عصارك. متهيألي انا طولت عليكم قوي كده والفيديو هيبوظ مننا، فمش عارفة. انا شايفة حاجات كتير جدا وعروض تحفة، وحاسة ان انا مش عايزة برضو يعني استمتع بيها لوحدي. انا جبت حاجتي، عارفة اصور لكم باقي العروض اللي موجودة ايه. مش عارفه. بصوا انا هستنى رايكم، يعني انا عايزاكم تشجعوني بجد، انا محتاجاكم جدا يا جماعه، محتاجاكم جدا ارجوكم. كل حاجه جبتها هوريها لكم اكيد طبعا، وهنرصها. يعني لو انا ما عملتش فيديو مشتريات اكيد هنعمل فيديو واحنا بنرصها مع بعض. تنظيم المطبخ يعني مرتبه له حاجه كده في دماغي واو. فمش هعمله اقل من ممتاز بالنسبه لي انا، يعني انا كمروه هعمل حاجه انتوا هتستفيدوا منها في نفس الوقت. انا مش هرضى بحاجه اقل من اللي انا متخيلاه. ورونا بقى كام لايك كده. طقم التوزيع، طقم التوزيع، استنوا ما نختم بيه بس خلاص. سبحان الله، كأن هو بيقول لي بيناديني. الموديل ده يا بنات تحفه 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 تحفه. زهقت بقى عارفين ما بقاش فيه زي بتاعت زمان اللي بتبقى شريط كده متعلق في الحيطه وتعلقيهم على الحيطه. ما بقاش موجود، كله دلوقتي على ستاند. ف نجدد ناخد واحد. سعره كان 139. وبصوا شكله، هنشوفه بقى على الطبيعه وهو محطوط كده جنب البوتاجاز على الرخامه. حطي لايك لبابلو. بابلو مين؟ هتعرفيه الفيديو الجاي. العرايس اللي بيحبوا الشكل ده، انا بشوف العرايس طالعين الايام دي تلاقيهم حاطين لك 3-4 طقم سكاكين. مش فاهمه في انت هتتجوزي يا بنتي ولا رايحه تذبحي؟ الحقوا ب 35 من 119. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بجد، ولا حول ولا قوه الا بالله. بنات الحقوا على دول، انا بقول لكم الحقوا على دول. عرض اخر قطعه، الفرع اللي احنا فيه اللي هو السيف جاليري اللي في مخرج 9 ب 35 من 119. يعني انا بصراحه بصوا معلش انا اسفه جدا، مضطره اخد منهم واحد. يعني انتوا مثلا في هنا حوالي 6 اطقم هتلاقوهم 5 بس. اوكي معلش يعني سامحوني. اخد انهي لون يليق على المطبخ؟ هو ده طبعا تحفه قوي قوي قوي. وريم كانت ايوه حطي لايك للوقعه. ريم كانت معجبه قوي بالطقم ده عند هوم سنتر. بصوا
هو ب 195 ريال، وفعلا تقيل قوي. استنوا كده ما نشوف السكاكين. بس ريم كانت مستغربه ان معظم السكاكين اللي شفناها كانت مشرشره، لا دي عاديه اهي. بسم الله. ذبحتني. تحطي لايك ولا اشرحك؟ حطي لايك. وتقيله وجميله ب 195. بصوا بقى بكام؟ ب 58. 4 سكاكين بالقاعده بتاعتهم 58 ريال. يا بلاش. انا اسفه جدا يا بنات، انا اسفه جدا جدا جدا. اسفه ايه جدا جدا جدا، يعني معلش انا حرمتكم من ده، بس الباقي اهو موجود اهو. وفي اهو في الكرتونه، يعني مش اللي معروض بس، لا في الكرتونه اهو عروض اخر قطعه. الحقوا عليهم قبل ما يطيروا. الحقوا في حاجات بريالين، حاجات بريالين. بصي بقى، دي انا بعتبرها حلوه جدا للي حابه تعلم اطفالها. يعني خدي مثلا يا مزوز قطعي السلطه، تقطع اهو بالعرض، بعدين ترفع دي تلفها، احنا شفناها قبل كده، ترفعها اهو وتلفها، او اسالي جوجل. المهم يعني دي اللي بتقطع بالطول وبالعرض. بريالين بريالين بريالين، يا لهوي بريالين. مزوز، اخلي مزوز تعمل سلطه النهارده فيها. خضار اي حاجه تحط جوه منها وتقطعي براحتك. شوك ومعالق في الفرع ده عروض اخر قطعه عندهم اهو على الشوك الستانلس. كانت ب26 بقت ب7 ريال. وفي اطقم شياكه شياكه شياكه، لحظه لحظه، كان ب43. شايفه بقت ب12 ريال. كانت ب43 بقت ب12 ريال. الشياكه دي استنوا اما افتحها اوريها لكم. لا في واحده مفتوحه هنا. وبصوا ده، بصوا الشكل ده، عارفين الشكل ده طبعا. كانت ب43 بقت ب12 ريال. ابو ريم. بالنسبه بقى لشنط المعالق، في عرض اهو ب 299 من 629. الموديل اهو موجود. دي طبعا تحفه جدا للي حابين يعملوا الستايل التركي. ب 459 من 678. شنطه دورين اهي، ودي برضو شنطه دورين. كل الكماليات تحت اهي فيها. قوليلي كده حبيبتي انت شكلك ايه؟ ورجليك ما تتكسفيش. شكلها امور قوي دي. في حاجات اهي عليها عروض حلوه قوي. 279 من 329. شنطه المعالق الكامله. انا مش عارفه هما مدينا قفاهم ليه. الله حلوه قوي. الحقوا ب 279 من 329. حلوه جدا اهو الطقم يا بنات اللي انا خدته. في منه لونين، احتمال ارجع في كلامي واخد اللون الفاتح ده. لا تعالوا انتوا بتوعي اهو. في عروض قويه جدا على الشنط بتاعه المعالق. اللي عايزه، اللي بتجهز بقى بنتها ولا حاجه، ولا بتجهز نفسها من اول وجديد زي حالاتي كده، الحقي عليهم بقى. على فكره انا محتاجه طقم للسفره بتاعتي اللي في مصر. اللي هنا انا عندي خلاص، اللي انا جايبه اللي هم الذهبي. لا كده بقى الفيديو كبر مننا خالص، وابو ريم اصلا زهق مني او منزل تحت. بس انا برضو هلحق لكم دلوقتي اشوف لكم العجانات عليها عروض جامده جدا، هي وحله الضغط الكهربائيه. انا ما لقيتش المره اللي فاتت، ما لقيتش اللي هي ال 12 لتر، فكنت واخده الصغيره قبلها. المره دي لو لقيت اللي هي 12 لتر هاخدها فورا، عشان انا عايزه اعمل قعده جامده جدا. واحتمال اقنعه دلوقتي ناخد اللي هو برميل المندي عشان اعمل قعده فوق السطح. بجد يا جماعه انا هعمل لكم قعده تجنن، هتقضوا معانا وقت تحفه. يعني عارفين هنعمل فلوجات هايله يعني بجد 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 بجد. ها ايه؟ اوعي تروحي كده ولا كده، راجعالك. ايه الاسعار دي؟ بجد